كنت بحالي بحالك، طالعة هابطة في مواقع التواصل الاجتماعي، صادفت إعلان على منتوج من منتوجات أوريفلام. قررت أنني نتسجل، خديت كود وخديت هذا المنتوج ناقص بنسبة 30%. جربت المنتوج عجبني، فقلت غادي نقلب على شركة أوريفلام وعلى المنتوجات ديالها أكثر. فمنين دخلت كنقلب انبهرت بهذه الشركة، لأنها فقط ماشي غير منتوجات أو بيع بالكتالوج، بل فرصة اللي غيرت لي حياتي 180 درجة. بديت كنعطي الفرصة للنساء بحالي، كبرت الفريق ديالي، تنميت ونميت معايا ناس وحدين اخرين. حصلنا انا والفريق ديالي على بونيس شهري متزايد، شيكات بالدولار، وسفريات داخل وخارج المغرب، وتتويجات في فنادق 5 نجوم. الا بغيتي تكوني سيدة اعمال من دارك، الا بغيتي تكوني وحدة منا من فريقنا الكبير النسائي، فمرحبا بك. ضغطي اسفل الفيديو، غادي نسجل لك كود اللي به غادي تشري اي منتوج في الكتالوج بثمن اقل بنسبة 30%. غادي تحصلي على هدايا وكذلك فرصة باش انت تغيري حياتك من دارك وبتليفونك. غادي نساعدوك انا واعضاء الفريق ديالي، غادي نقدموا لك تدريبات وغادي نعطيوك شروحات على كل حاجة كتوقف في طريقك. غادي نخليوك وحدة من أنجح سيدات أوريفلام المغرب. ما عليك غير تثقي فينا وحنا معاك خطوة بخطوة حتى تحقي أحلامك، مهما كانوا هاد الأحلام وكيف ما كانوا، فقط بالإصرار، العزيمة والصبر، وكل شيء غادي يتحقق. فإلا كانوا فيك هاد المواصفات وكنتي قادرة أنك تصبري، فاحنا تنقولوا لك مرحبا بك معنا.